عسلامة عسلامة، اش قولكم في صحيفة لبلابي فيها البرد؟ نودكم وما نشهيكم تعمل 66 كيف. يلا تبعوني باش تعرفوا كيفاش حضرتها. اول حاجة خديت كمية من الحمص، حطيتها تنفخ الصباح، خليت الماء دافي و juste حطيت فيه الحمص وكهو، اقل حاجة لمدة 3-4 سوايع. بعد خديت كاسرونه، حطيت فيها ماء سخون، حطيت فيها الهرقمه، bien sûr حاجة اختيارية، اللي ما يحبش الهرقمه ما يحطش. حطيت فيها زوز بصلات مكسوسين، حطيت فيها شوي ثوم، شوية فلفل اكحل، ملح، بهارات كيما تعرفوا الكوجينه التونسيه، شوية كركم، شوية عود قرنفل، وورقتين رند. bien sûr يبقوا هذوما حاجات اختيارية، خاطر فما شكون ما يحبش البهارات. خليتهم يغلوا بالقدا بالقدا، و à chaque fois نحل الكوكوت نتفقدهم est-ce que الماء مازال معناها quantité باهيه ou bien نزيد شويه. عرفتوا ديما نخلو ماء سخون à côté كيما نطيبوا البرمة. bien sûr زيت زيتونه، هذيك اهم حاجة للتفويح، و en plus يعطي نكهة باهيه ويخلي الحمص يطيب فيسع. هكا حطيت الحمص يغلي كما قلت لكم، وبعد تلهيت في حاجة أخرى اللي هي الخبز، وما أدراك ما الخبز. bien sûr تكونوا شارين خبز عربي، تبيتوه وتقصوه جويد كيما تعرفوا اللبلابي، تفتفتوه فتافيت صغار كيما باش تشوفوا لهنا. et voilà ترى حسيلو. بعد ما كملت الخبز، اكيد زاده باش نحضر حاجات اخرى متاع اللبلابي. هذيك الفايدة فيها اللي هي باش تفوح لنا اللبلابي على الاخر. عندي كبار، زيتون اسود، زيتون اخضر، شوية بصل وشوية معدنوس، bien sûr ال vinaigre blanc، الهريسه. الهريسه كي باش نزيدوها شوية ماء، نزيدوها الماء نتاع اللبلابي. وعندي كمية من الثوم نرحاها بالقدا بالقدا في الروبو، ونزيدها الماء السخون يغلي نتاع اللبلابي هذاك نتاع الحمص. عصارة التون، عندي المروب، شوية زيت زيتونه، ونبدو تو في المونتاج نتاع الصحفه. يلا اول حاجة نعملوها هي نحط الخبز، بعد نسقوه بالماء نتاع الحمص، ونحطوا شوية حمص معاه bien sûr. بعد نحطوا الحاجات اللي حضرناها اللي هي شوية هريسه والزيتون والكبار والتن وفازيت هذيك الكل حسيلو اللي كنت نوري لكم فيه. bien sûr كل واحد والكميه اللي يحب يحطها، اللي يحب حار، اللي يحب نقص شوي، فما شكون ما يحبش الكبار، تبقى حاجات اختيارية. اني نوريكم ال base وانتم بعد تتصرفوا. حسيلو ما نحكي لكمش على الريحة، بنا مش normal، ريحة تهبل يشرح على الماكلة. حسيلو اتو تشوفوا résultat final بعد شوية وانتم احكموا وحدكم، وان شاء الله تعجبكم الوصفة وان شاء الله تجربوه. لهنا كيما قاعدين تشوفوا حطيت من كل شوية شوية زينت الصحفة خاطر العين تاكل قبل الفم، و bien sûr ما غير ما ننسى شوية التون، كبر، زيتون وكعبة المروب، هذيك أهم حاجة، اللبلابي على المروب. ما غير ما ننسو زادة شوية الكمون، عصرة القارص وشوية الخل، خاطر هذوكم زادة يعطوا بنة أخرى للبلابي، وأكيد زادة رشة المعدنوس والماء بتاع التون زادا اللي عصرناه المرة الأولى نزيدوه معاهم خاطر يفوح بالكدا بالكدا. وما ننسوش الزيت زيتونة، راهي بنة الزيت زيتونة في اللبلابي وحدها. ولهنا توفى الوصفة متاعنا، وإن شاء الله في وصفة أخرى وفي حاجة أخرى. إذا كان تحبوا تجربوا معايا حاجة نصورها لكم المرة الجاية، اكتبولي في commentaire واعطوني رايكم زادة في اللبلابي خاطر يهمني برشا نعرف. وصحة بالشفاء للي يجرب.